السلام عليكم، مساء الخير، مساء النور. نتمنى راكم بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو في احسن الاحوال. ايوا فين غبرتوا عليا؟ ما بقيتوش كتسولوا، ما بقيتوش، ها ما توحشتونيش؟ صافي، هاي كنضحك معاكم. نتمنى راكم بخير وعلى خير. انا راني خارجه من الخدمه، غادية للدار ان شاء الله، وقلت نطلع عليكم واحد الطليله خفيفة ظريفة هكا، نشوفكم كي دايرين، اش كتعاودوا، ياك ما دعقتكم الحراره؟ حنا بعدا الحمد لله هاد الايامات شوية راه باردين، والا راه دازو شي ايامات، الله يتلطف بينا وبكم ان شاء الله. ها هو قطار الحياة دايز، شفتوه؟ ها نتوما الا ما عمركم ما شفتوا قطار الحياه، ها هو هذا، راه يلاه داز من قدامي. ايوا شفتوا لي على مناظر، تبارك الله، شوفوا هانتوما ما شاء الله. دابا غادي نمشي للدار ونرتاح شوية ونوجد ما ناكل ان شاء الله، وتشوفوا معايا. الله مرحبا بكم. غادي ندير اليوم غاتاتوي مع شوية ديال الحوت، الله يجعل البركه. ايوا كناخذوا الخضر اللي كاينين هنا، شوية القرعه، شوية ديال الدنجال قطعتهم قطع صغيرة هكا، وشوية ديال المطيشه والفلفله حمراء والفلفله خضراء والبصله وشوية ديال الثوم. وكما قلت لكم نتوما خذوا الخضر اللي عندكم. دابا راه تبارك الله كاين الخير في هذا الصيف. شوية ديال الزعتر وزيت الزيتون، اكله بسيطة وسهله. كنسخنوا المقله مع شوية ديال الزيت ديال الزيتون، وكنحطوا ديك البصله تشحر مع الثومه بلا ما تحرق، وغادي نضيفوا تدريجيا الخضار. كما قلت لكم هاد la ratatouille كتجي يا سلام خفيفه، تاكلوها مع شوية ديال الروز ولا مع الكفتة ولا مع اللي كتب الله. غادي نخليوها حتى كتشحر هكا، نديرو عليها شوية ديال الملحة، شوية ديال الفلفل الاسود يعني الابزار، ونخليوها حتى كتشحر جيدا. ايوا يلا هانتوما التحريكه ديال الشاف. ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. غير حبيت نطلع عليكم واحد الاطلاله خفيفة ونسلم عليكم ونشوف اخباركم. بعد ما تشحرت لينا ديك الخضيره كنديروا ليها شوية ديال الزعتر، غادي نزولها، وفي نفس المقلاة غادي نديروا المطيشه غير واحد 2 دقائق، ونديروا ليها الملحة والفلفل الاسود، ونديروا ليها في اخر شي الريحان، يعني الحبق هو اخر شي كنديروه. ومن بعد غادي نضيفوا ليها داك الخضار ونقدموها ان شاء الله. كما قلت لكم انا غادي ندير واحد الحوته، وهذا هو غدايا وعشايا في نفس الوقت. كنجي من الخدمة شوية معطلة، ايوا كنتغدى وكنتعشى في نفس الوقت. بالصحة والراحة لكم وليا ان شاء الله الا جربتوها، ونتمنى كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم، وتلاقي.